اخويا، الله يحفظك. بلاتي بلاتي، واهلا، السلامة السلامة السلامة. فين هاد الغبور؟ والله الا واقع غبرت. اللي غبرت. اه. انا اللي غبرت. يعني شا. ستي. دابو. ايوا. انا. الصراحة عقابه. ياك هادشي نسيتي كلشي. واش اللي نسيت؟ ورا النمرة باقا عندي، النمرة هي هي. انت اللي نسيتي ماشي انا. لا لا. لما نعيط لك انا ما كاينش، انا مع الدراري، انا هادي، ايوا بزاف عيقتي ليا شحال قدام بقات معاك. هضره ما تقوليهاش، يعني بالعكس هادشي بدلت شي النمره، الله يهديك. ايوا بدلت النمرة حيت سافرت شي ايامات. فين ساكن؟ هنا دابا ولا شنو؟ يلا لقيتيني جيت من 16. يلا رجعتي ل 16. انا رجعت عند فاطمة الصعب. عقلتي شي اول مرة ملي جيت لقيت هاد السيد قدامك؟ وعرفتيني بهذيك الدريه، الله يعمرها. ياك. دابا نسيت خيرك على هذيك الدريه فاطمة الصراحه، الصراحة صحبه ونعمه، الصحبة اخوه ماشي غير صحبه. واش غنقول لك؟ حتى نعمه الصحبه. وباص الهضرة ديالك الحلوة هي اللي كتدوخني انا بعدا. وراه مازال كنبغيك ومازال باغيك مازال. بصح ولا كتفلى؟ والله حتى ديال بصح. ياك؟ آه. فين غادي دابا؟ فين؟ non، ما لقيتيني دايرة مع فاطمة الصراحه، بغا نمشي عند واحد الخياطه. اه. ما عرفتش من بعد ما عندي. يلا نمشيو نديرو شي قهوة شوية وسير. نمشي عند فاطمة الزهراء ونتلاقاو من بعد. يلا. صافي، باقا النمرة عندك؟ لا. عندك. دخلي النمرة ديالك. لا، انا اللي باغا النمرة ديالك، باقا ديالك. باقا هي هي، انا راه عندك وانا ديالك. نعيط لك تقول لي انا مع الدراري عاوتاني. لا لا. هاد شوف. المرة ما شوف. بقاش تشوفني. الا ما جاوبتكش كان شي حد اخر ما عرفتوش صيفط لي message قول لي انا انا راه صيفط لك فلان. message، ولكن عندك تقول لي ثاني خارج مع الدراري، وخا يكون معاك شكون ما كان. لا والو، صافي. يلا bye bye. يعني شي الحلوفه. خويا انور، احنا خويا في الدار، جا عندنا خويا. شتي اختي فرحانة وغطري بالفرحه، وعاجبني من الاخر صاحبتي، عاودي ليا. تقوسي عليا. ياك؟ ايوا بازلك مولفه انا كنقوس عليك. وزيد صعيبتي. واخ اختي، عاودي ليا. اول خبر. اش كاين؟ عرفتي مع من تلاقيت؟ مع من لاله؟ مع عبدو. عبدو؟ شكون عبدو؟ ولا شكون عبدو؟ مع من كنت؟ كنتي مع عبد الواحد. وفين هو؟ تلاقيت مع عبدو. اويلي، وشنو قال لك الصقعه؟ ويلي ولا هو كيطلب مني السماح، ما فهمت والو. اويلي، تي دايرة في هذاك المصائب كاملين وحصلك مع ما واحد ما جوج ما ثلاثة ورجع لك، يا اختي ناري ما عندهاش النفس. واش ما عندوش النفس؟ راه كنبغوا بعضياتنا، واخا هكاك، راه واخا كتشوفيني مع وحدين اخرين، هذوك راه دايرهم مع الفتيخ، اما راه عبد الواحد راه كنموت عليه. وجمعي راسك من هادشي، تنقولك شحال من مرة هادشي ما عندك ما ديري بيه. دابا مع الاخر واخا هكاك مسكين، حيت عرف راسو كيبغيني وكنبغيه، قال لي ماشي مشكل، هي مرة اخرى ما تعاوديش. واخا لاله، اييه. ايوا نزيدك اخبار ثاني. اش كاين؟ هو غادي نقدروا نديروا شي حاجة، هي ما تكونش هنا. وفين اختي؟ بالسلامة والعافية، بشي بلادكم من جيتي؟ في اوروبا، قالك العروبية. هاي السيدة مشات بعيد في اوروبا، عاجي لاوروبا. ايوا مالكي؟ ايوا اختك مشات وجمعت الفلوس وبقات لها تجمع الوراق وتزيد ودير الطيارة هي وياه. يا اختي كي درتي؟ ونديروا العرس في الطياره. كي درتي لها اختي؟ ايوا اختي، قال لي هو كيعرف شي واحد، مريم حنا راه بغينا نرجعوا المعقول، حيت هو رجع معايا دابا المعقول، ماشي هذاك ديال الدوران. أييه. قال لي شوفي، قال لي واحد السيد كيعرفو يهضر معاه صاحبو ويدير معنا contrat. اه. ايوا اختي شنقول لك، الله يسهل عليك والله يكمل عليك بالخير، انا بالعكس غنفرح ليك وغنفرح لك وغادي نطير بالفرحه اختي، باش انا تصيفط لي انا اختي نمشي لديك البلاد. منسك اصاحبتي، انت عارفه هادشي. حياني قالوها منك. والخبار الثانية هي لقيت الفلوس. من شي مسخوطه؟ بيجا، عرفتي هذيك كتسلف امي. اه. تسلفت من عندها. لا لا، مسخوطه غتغرقي. لا لا، ما تخافيش، ماشي اول حاجة انا قلتها لها، قلت لها يا تبغي معايا نشهر شهر يا نعطيها لك نجمعها ونصيفطها لك، انا ما قلت لها حتى شي كلمة تلعب وما غنديرهاش، راه فلوسها تاخذهم. ايوا مزيان اختي، الله يسهل عليك، عرفتي راه خليت الكوكوط. وسير سير اختي، عرفتي شنو ديري؟ نوض انا نبدل حوايجي وحط لي راه فيا الجوع دابا، راني فرحانة. ايوا خالتي كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس مريم، انت بخير؟ الوالدة كلشي مزيان؟ كلشي بخير، يسول فيك الخير. عرفتي غبرتي مابقيتيش كتجي عندنا. هو مع الوقت. مع الوقت. مع الوقت، راك عارفه الراس كاع ما كنحك والله. الناس غاديين يكبروا، انت عا غادا وكتصغاري. الله يفرحك، الله يزينك اختي. خالتي غنطلبك واحد الطليبه. مرحبا. ما ترجعش ليا في وجهي. انا هي. دابا انا واحد السيد كنعرفو، انا كعرفتيني من صغري امنيتي نمشي لبرا. اييه. دابا هاد السيد اللي كنعرفو شاف ليا واحد السيد كيبيع الكونترات وبغى يبيع ليا ب5 المليون. الا مريم، كاين شي contrat ب5؟ راه ما كاين 12، 16، 14. وهي خالتي راني عارفه هاد الشيء، ولكن دابا انا مع عبدو اللي انا معاه هو يمكن صاحبو، داكشي علاش وقال لي ماشي مشكل. دابا انت راك عارفه راه عندي شي بركة، ولكن خاصني ضروري 5 المليون. هذيك البركة راكي عارفه خاصني عندي dépanner براسي راكي عارفه تبغي تشري شي حاجة وهادي. شوفي يا مريم، انا ما نكذب عليك ما نغرك، انا بكل صراحة كنتصارف مع امك الله يعمر لها الدار. انا راه عزيزه عليا الكلمة، كانت عندك الكلمة نهار نحدد معاك الوقت ترجعي لي فلوسي مرحبا الف مرحبا، ما كانش عندك الكلمة غير خليني عليك. شوفي يا خالتي، انت عارفه هادشي، انت قلتي امي كتعرفيها ياك؟ اييه. امي عمرها ما دارت معاك شي حاجة. لا لا. وراه قال لك الشجرة اللي ما كتشبه. قال لك داك الغصيل منين قلتي ليه من داك الشجرة. ايوا. يعني انا بحالي بحال ميمتي، انا تا انا كنواعدك une fois نحط رجليا في اوروبا نخدم، انا ماشي نقول لك شهر او شهرين، راه نخدم غادي نجمع لك فلوسك، غادي نصيفط لك امانتك. بغيتيها مجموعة نصيفط لك مجموعه، بغيتيها مفرقه كل شهر نصيفط لك اللي درتيه معايا. ايوا تا دابا ما خليتي ليا ما نقول. المهم مريم كونها على الكلمة، الله يرضي عليك بنتي، ما باغاش نتحك انا وياك. راك عارفاني انا راه حتى الفلوس ما نعقلش عليك. راك راه عتقتيني يا خالتي، عمر خيرك ما ننسى. ايوا يكون بعدا خير. نعطيك فلوسك والكادوات نبرعك من اوروبا. ايوا يكون خير، يكون خير ان شاء الله. الله يسهل عليك. سير الله ينور. يكون خير. الله يعطيك ما تمنيتي، سير الله يطلق نقد طريقك من الشوك. صافي لا صافي، يلا سير انا الله الاشياء يسهل. نصيفطهم لك. ايوا الله تكون مريم كلمتك هي كل شيء يا ربي. ايوا انت راه جات عندي مريم وطلبات مني 5 المليون. علاش؟ وبغات قالت لك تمشي لبرا. مزيان، ولكن الوالدة كون عطيتي لي انا نمشي لبرا كاع وتنجي ونتزوج بها ونديها. ياك وليدي عندي غير انت، عوينه وحده اللي نشوف بها ونخليك تمشي لبرا تغرب. لا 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 لا، ما نخليكش تمشي ليا. وانا ما عجبك الحال نبقى جالس حداك بحال هكا؟ المهم نتوما راه غندير المستقبل وداك الشيء، وديك الساعة راه مريم انا نجي ناخذها. ياك انت دابا ما خاصك حتى حاجة، ياك واكل شارب لابس، مالك اش خاصك؟ ما خاصك شي خاصني حاجة؟ والو، ما خاصني واحد الانسانة كنبغيها في حياتي وهذه، ولكن ما كتبهاش لي الله، ما عرفتش علاش ما عنديش الزهر كاع في هاد الدنيا. داكشي علاش قلت لكم عطيتها لي انا كون مشيت انا ديك الساعة ملي غادي نوصل تما كاع البيبان غيحلهم لي الله سبحانه وتعالى، وديك الساعة نجي نتزوج بمريم. دابا يسهل عليك حتى دابا ملي تمشي ان شاء الله مريم تجي ديك. ونتمنى من الله، نتمنى من الله، بالعكس انا مريم نفرح لها، انا بالعكس مريم كنشوفها كنفرح من عند الله. داك الشيء ما عرفتش شنو كاين. هي مريم حتى هي راه ظريفة، بقات فيه بكل صراحة، قالت لي خالتي انا بغيت نمشي نبني المستقبل ديالي ونخدم ونجمع فلوس وهادي، قلت لها مرحبا. وهي بيني وبينك الوالدة تا مريم باين حتى ديال الزواج، ولكن راه كنشوف فيها يعني عقلها غايب، واقيلا كتعرف شي واحد في حياتها ولا كاين شي واحد في حياتها، لاحظتها فيها. ايوا ما عرفت وليدي. وما نكذبش عليك امي، يعني انا عزيزه عليا وداك الشيء، لا عطيتها صافي بحال خديتهم انا صافي ماشي مشكل، توكلي معاها. بحال بحال، ولكن هي راه قالت لي نرجعهم لك، فهمتي؟ ماشي قالت لي مشكل. نمشي نخدم ان شاء الله ونصيفط لك ولا نجمعهم كاملين ونعطيهم لك ولا بحال هكا قالت لي. قلت ماشي لها مشكل الوالدة، فيها خير اللي دارتها يسمن عسل مريم هذيك الدنيا هانيه. ايوا صافي، عارفك انت قلبك كبير، لا، الدنيا قلبك هانية. ابيض، ما كاين حتى مشكل كتبغي الوالدة. الخير للناس. ان شاء الله الا مشات ما تنساناش ولا تجي تزوج بينا كاع دينا. ان شاء الله ان شاء الله. الله يسر الامور. المهم دابا خاصك شي حاجة انا نصايبها لك؟ لا ما خاصني ولا خاصنا شي كاس الماء. اييه والله الا سقيتيني حتى انا شحفت. الله يحفظك. الله تجيب الوالدة. قريعه الماء. يكون نجيبو لك انا. لا ريح. صافي. هاي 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 الوالدة عطيتي فلوس منين باش بعد مني انا، المشكلة كنبغيو كنموت عليها، ساتات هذاك اللي معاه. شكون؟ ديالتكم بهيجه. السلام. مريم، كي دايرة؟ لاباس؟ مرحبا والف مرحبا، زارتنا بركه. هانيه، كلشي مزيان؟ الحمد لله. مالك ما خليتيني نجي عندك انا بلا ما نعذبك؟ ايوا بحال بحال، يلا دزت la banque خديتهم وجيت لعندك. الله يحفظك ليا. ايوا ها الامانه، انا جبتها لك لاله. سيري بهيجه، الله يسهل عليك وينور طريقك. ايوا كوني عمره ملي تمشي، خدمي وجمعي راسك وردي البال بلا ما نوصيك. انت عارفه عليا، كاع جيت من العروبية وجيت خدمت على امي هنا وهزيتها. عارفه. كاينة عارفه. ولا ما راك كاينة؟ حادقه. انا راه كما قلت لك، بغيتي من شهر شهر راه نصيفط لك من شهر شهر، بغيتي مجموعة غير صبري عليا. هادشي راه نقول لك، ما نقولش لك اليوم ولا غدا. شوفي، مني تمشي غير جمعي راسك وانا لاله غنصبر عليك. المهم مني تجمعيهم صيفطي لي امانتي. الله يرحم لك ما الوالدين. قلت لك حتى كلمة العيب. الله دابا. يرحم لك الوالدين. حتى انا اول وحده غنجمع لها فلوسها هي انت. هذيك الساعة نفكر في راسي ونشوف شنو بغيت ندير. ايوا الله يسهل عليك والله ييسر لك آمين، الامور. ايوا دابا انت يا سير شنو؟ الله يعطيك شي حجه والله يسهل عليك. هادشي راه غنقول لك. ايوا دابا قولي لي، نوضي سيري. لا ويلي. امانتك. اويلي، يلا لقيتي فاطمة الزهراء مشات الكوزينة تعمر اتاي. لا لا، والله الا واحد السيدة حتى هي كتسنى فيا وقلت لها انا 5 دقائق وراجعه. بركه، خليني نمشي نقضي الاغراض، راه ها ديال الاغراض. وهادي ماشي مجيتك. مرة اخرى، مرة اخرى ان شاء الله، مرة. جي قبل ما نمشي بعدا ندير لك عراض. مريم، فين هي خالتي بهيجه؟ شنو داكشي؟ هاي هاي هاي، جايبت لك الفلوس يا اختي. وسبحان الله العظيم يا اختي، هاد السيدة هادي الله يعمرها دار، وعلاش ما جلستش تشرب اتاي؟ ما بغاتش، عييت ما نطلب فيها وما بغاتش، ولكن عمر خيرها ما نساه، الله يسهل عليها وهاد النهار. زعما راه قلال ولاد الناس بحالها، راه ما يقدرش شي واحد يعطيك الفلوس زعما بلا كتبه بلا حتى شي حاجه. اللي ما كذبتي، خوك اللي من دمك ولحمك وما يديرش معاك هادشي. ايوا اختي الله يسهل عليك. راه هي نقول لك واحد الحاجة اختي، ها انت الثقة راه ما كايناش في هذا الوقت. دابا انتيا واش غتمشيو عند السيد انت وياه تعطيوه الفلوس باش يتصاوب لكم داكشي ولا شنو؟ ما تعطيش كلشي في مره، انت راه عارفه. انت عارفه عبد الواحد راه ما يقدر يدير حتى شي حاجه، وزيدون وراه اصلا من قبيلة وكيصوني عليه وكيقول لي السيد كيتسنى فيه، غيصدق عا ماشي ليه ولا شي حاجه. دابا خليني نمشي نتلاقى معاه باش ندي ليه الفلوس، حيت السيد راه واقف هو وياه، صدق ماشي وما لقاوش السيد، هو راه باغي نمشي معاه. وشوفي اختي، ردي بالك، انا راه خايفة عليك، راه الثقة هاد الوقت راه ما كايناش، وفلوسك عارفه راسك فين غتحطيهم. واش كتعرفي؟ عندك الصغار، ردي بالك. واش كتعرفي عليا انا؟ عمر شي واحد دارها بيا؟ ياك شحال مرة انا اللي كنديرها بهم وانا اللي كناخذ الفلوس ومن هادشي كامل. اختي خلينا نمشي عندو دابا ندي ليه الفلوس ونمشيو عند السيد. السيد اصلا راه جالس هو وياه في القهوة ويدي ليا الفلوس ستيه، هذيك الهضرة عا خاويه. وزيدي تشربي صاحبتي. ايه لا، ماشي. اوروبا تنادي، اوروبا تنادي، اوروبا تنادي. قال يا ربي، يا ويلي، استغفر الله. انا اختي ما نقدرش نغامر بالفلوس، ويلي نعطيه لواحد باش يمشي حق يصاوب ليا contrat. اش كتخربقي واش كتروني يا مريم؟ دبر راسك، الله يدير لك شي تاول تاع الخير. نتمنى والله يا ربي هادشي اللي في بالي ما يكونش بصح. ما تخيلش السالفة، هادشي كتقرا ميساجات وما كتجاوبش. انت مالك ما كتعياش؟ هادشي جاوبينا على والله الاقل. قطعت عليك، فهم راسك. انا قلت هادي صافرة ما منا والو. اش ما مني جي وكنترعد في الطريق. هادي مالك هازه مليار؟ وراه 5 المليون اخويا. 5 مليون مثلا كتشربها قهوه، هادشي 5 مليون فلوس. وانا الناس اللي كيشربوها قهوة عادهم علاش كيدخلوها، اما حنا ربي كريم راه كاينين هذيك البريطمه. المهم انت راه فيك بلا بلا بزاف، غتبقاي ها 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 انا غادي انا غادي، ما تقولي حتى لواحد. انا قال لك اللي بغى شي حاجة يشد فمك. انا اصلا ما قلت حتى شي واحد. هادشي راه فيه المشاكل، لا راه عبد واحد يدبر ليا ولا داكشي، انا راه باغي نديرها خير. أوه، الله يحفظ وصافي. عند السيدة اللي خديت من عند الفلوس راه هي اللي قلتها لي، انا ما قلتهاش شي واحد من غيرها هي. ايوا صافي، قلتي لها هذيك غتقولها ثلاثه، ثلاثة غيقولوا السته، الستة غيقولوا 10. صافي غنولي انا زعيم ديال غنمشي يلا فيها. وفي نظرك شنو غنقول لك؟ ما عندي ما ندير انا عندها بهادشي. الفلوس. شدي فمك. سير تعال كتهضر. شد. شدي راسك بعدا. شد وخبي. خبي شدي. يلا وشدي راسك. فلوس، ها. وانت دابا؟ صافي راه عيط لي السيد غنعيط. صافي كلمة وحده. صافي، كلمة غيستي معاه. صافي. مشيتي تما مسكاتي صافي. ياك تما ما عندهمش تما الكنيسة. واش غنقول لك؟ خاصنا نتكاتبوا عاد باش نمشي. اشوف هي ابلغ من العمل. الناس راه بكري كانت كتزوج بالفاتحة، ولكن بيني وبينك غنديروا الحلال. تما نديروا الحلال. ولا عرفتي اش غدير؟ حل واحد نديروا فاتحة باش نكونوا حلال. ديك الساعة نمشيو نديروا اللي قسم الله تما ونرجعوا لبلادنا ونديروا مشاريعنا ونتكاتبوا. ان شاء الله يا ربي مزيانة. تسهل علينا يا ربي. يا ربي تيسر لينا يا ربي. كنموت. انا راه ماشي كنموت، انا راه ولدت. وسير عند السيد كيتسنى بكري صدق ماشي ما ديناش. غادي تمشي. انا غنمشي على الدار. يا سيدي. وعيط زيد لي. قدامي. لا انا غادا. جاوبي، انا راه كنعيط انت ما كتجاوبيش. صافي انا نجاوبك. يلا زيد قدامي. يلا يلا. انا تابعني. هذاك اسيدي ست حاجة نتبعك هبيل انا. صافي مزيان. صافي اختي بلا ما تبقاي معصبة، الله يستر عليك، راه ملي كتعصبي انت راه كنتفقص. خصي فاطمة الزهراء راه بالسيف ما نتعصب. واش السيد من النهار اللي عطيتو الفلوس مبقاش كيجاوب في التليفون، ومن الفوق زاد كملها وجملها طفاه. ناري يا اختي، الصراحة اختي انا راه ما بغيتهاش لك. وانا شوفي اختي، انت قلبي عليه ياك، سيري عند اختي للدار قلبي عليه، قولي اخويا راه ليا فلوسي، قولي ما باغا ما عندك حتى شي حاجة. اختي راه غادي نمشي عنده، راه لابد خاصني نمشي عنده. راه الواعره الواعره يا اختي فاطمة الزهراء، انا خايفة من الزبله الكبيرة. اين زبله؟ اختي فاطمة الزهراء راه كنظن راسي راني حامله. استغفر الله العظيم. هويلي ولا مريم اختي بلا ما تقوليها، الله يستر عليك. هويلي الله يا ربي الله. المشكلة اختي وكبيره، شداك اختي يا جداد، شداك اختي هاد المشاكل كاملين. دابا اختي ما بقيتش عارفه ما ندير، يا نقصر راسي يا ندير في راسي شي حاجة. لا لا. دابا شي واحد غيصبر لك على الفلوس. لا اختي لا، انت شوفي الله يستر عليك اختي، انت انت بلا ما تبقاي هازه الهم حتى شي حاجة، انت سيري عنده وحلوا المشكل بالتي هي احسن، بلا ما تبقاي اختي معصبة. الله يرحم لك الوالدين، عافاك اختي عافاك. انا غادي نمشي، انا دابا خاصني نمشي اصلا، حيت انا هادشي راه ما صافي. فاطمة الزهراء ما بقاش عندي فين نهضر، ما بقى عندي فين نقول حتى شي حاجة. فاطمة الزهراء السيدة راه ما ترحمني، السيدة تقتلني. عاد زيدي فينا نصد فينا. انا لو وقعت شي حاجة نيت ولقيت راسي شنو صافي ما بقى والو صافي. انت اختي. يا نمشي ننتحر ولا نمشي ندير في انت راسي شي حاجة. شوفي ان شاء الله ما يكون على الخير، غادي تمشي ان شاء الله وغادي تلقاي وغيرجع لك فلوسك، وحتى حاجة اختي بغا تكون من هذا الشيء، بلا ما تبقاي اختي تخمي. الله يا يرحم ربي يكون لك طاح لي التليفون وما يكونش هادشي على بالي. يا ربي خليني نمشي فاطمة الزهراء نبقى عندي ما ندير. الله يا رب الله. نار يا سيدي يا ربي، نار الفلوس ومشى لها كل شيء، والمشكل حامله كي غدير سيدي يا ربي، كي غدير مسكينه حسن عوانة يا ربي، باش غادي نوقف معايا سيدي يا ربي. يا ربي تفرج عليا سيدي ربي. شحال من مرة كنت كنبهها وتنقول لها ما تعطيش الفلوس، تعرف راسك فين تحطي رجليك، ولكن ما نساهاش لها ولد الحرام، انتقم منها بالفن. في الاخر هادشي علاش راجع ليه، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، الله ياخذ فيك الحق. لا الله ولا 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 شنو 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 على الشيطان، على الشيطان. انت مالك؟ اش كديري هنا؟ اش كندير هنايا؟ شوفي دابا، شوفي على الشيطان وقولي مالك. عدل لك كنت كنعرفو. قال لي غنمشيو لبرا. عطيتو الفلوس اللي عطاتني ما قلتها لي مشى لاوروبا. عطيتي ديك 5 مليون كاملة؟ مسخوطه. واش لا حكا شو تقتل فيه؟ صافي سكتي ما درتش، الجيران والناس كيتفرجوا باش باغي الشهرة. عصبري كلشي ديال الحل. عصبري قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وترخاي، قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وترخاي، راني دار الله اللي غتكون ريحي. صافي فلوس مشاو لك مشاو، وحشومه هو هادشي ديال معاك بحال هكا. ما عرفتش علاش دار ليا هكا. بقيت انا مطبه في الدار، قال لي السيد راه كريت انايا جديد، وداك السيد اللي كان ساكن انا مشى برا. والثمن مشات واخا تكوني شتي ما عرفت منين جاي 5 مليون غتشدي واحد كتعرفيه غتعطيها ليه. حشومه، واخا زعما انت قارية وواعيه وعارفه اش كديري. انا قلت زعما كنعرفو المسألة هادي، زعما راه كنبغيو بعضياتنا وهو دار ليا هكايا. هذا الفلوس هادو كاملين، الفلوس كيخسروا النفوس، خاصك تعرفي هاد القضية. شحال من خوت فارقوا من الفلوس. ودابا صافي ما تبقايش تبكي، خلينا نشوف مع الوالدة ندوي معاها، لا الله تعاون معاك شوية. تقول لها شي حاجة. المهم انا الوالدة غادي نمشي نجبد ما عرفت شنو ندير، المهم جبت لها الفلوس، هي مسكينه دارت ليا خير. صافي دابا سمعي صغري، الناس كيشوفونا وانت كتبكي وانت ماشي لك فلوس، راك انت اللي غالطه. اما السيد خدا فلوس ان شاء الله يسهل عليه، واش فهمتي؟ انت اللي منك الغلط، انت اللي تختي وانت اللي عطيتي. وشكون باقي كيعطي 5 مليون في هذا الوقت؟ دابا غتنعلي الشيطان وغتمشي توضاي تصلي جوج ركعات وتطلبي الله، واش فهمتي؟ باش يعاودك بما حسن. انا دابا غنمشي عند الوالدة وراه غندوي معاها، انت عارفه الوالدة ما غاديش تشنق عليك ولا تقول لك فلوس ولا شي حاجة. ودابا اللي عطا الله عطاه. دابا شكون اللي قال هنا تولي طايحة شاد داكشي كريز ولا داكشي اللي غينفعوك ديك الساعة الفلوس؟ وصافي الله يهدى عليك، وصافي الله يحفظك. صافي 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 دابا سيري تمشي للدار، انا غنمشي ندوي مع الوالدة. صافي يلاه سيري، ما ديري في بالك والو مريم. لا اله الا الله. ويلي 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 ويلي. مالكي؟ ويلي سخفانه مالكي؟ مشى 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 مشى. فين مشى؟ فين مشى؟ مريم قولي فين مشى؟ عبدو جيت نسول عليه في الدار، لقيت واحد السيد هو اللي كرا في هذيك الدار وقال لك مشى لاوروبا. لا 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 مريم ما تقوليهاش يا مريم، انت شوفي انت غتبتي راسك الله يستر عليك. اختي ما بقى عندي فين نثبت اختي، صافي بقى عندي الحل الواحد نلوح راسي من الشرجم ولا نلوح راسي من السطح. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اختي مريم انت شوفي اختي، شوفي كلشي اختي كيتعوض، لا انت ما توقع لك حتى شي حاجة. عافاك اختي مريم عافاك. شنو اختي؟ شنو؟ ما بقى عندي والو اختي، صافي ما بقى عندي حتى شي حاجة نخسرها، صافي كلشي مشى، كلشي مشى، فلوسي مشات. السيدة اش غنقول لها؟ حتى شي حاجة، السيدة تعقل عليا ما تعقلش عليا. وي اختي راني عارفه هادشي كله، وانا راه اختي فاهمه هادشي كله. انت بلا ما تبقاي معصبة الله يرحمك الوالدين. انت شوفي اختي، انت غتبتي عقلك وانت غتسنطي لي اختي. شوف انا ما خاصها انت ما يوقع لك حتى شي حاجة. انت شوفي، انت انا عندي واحد 10,000 درهم ياكي، وغنبيع اختي تليفوني ياك، وغنعطيك اختي تعطي بعدا لك المرة شي حاجة اللي ما غاديش تصبر عليك اختي وحنا ما بيناتناش. شوفي اختي مريم عافاك يا مريم، وصافي اختي صافي. انت شوفي الله يرحم والديك اختي مريم، صافي صافي اختي دابا ربي يفرج هذا. شوف اختي انا صاحبتك وغادي نوقف معاك، الا ما وقفتش معاك اختي ما تزعلي، راه ما كاينش اللي غادي يوقف معاك. اسمعي لي ما تنساش، شكرا بزاف وحق الله كنت بعدا بجنبي. شوف اختي ما بيناتناش بالعكس، راه خوت، راه شوفي انا ما عنديش اختي، ولكن انت راه اختي وانت كلشي، انت وقفتي معايا بزاف د الحوايج وانا ما غاديش نقدر نتخلى عليك اختي. اختي فاطمة الزهراء انا كنوعدك نعطيهم لك، شوف نخدم مليح والنهار ندير اللي كان المهم عتقني من هذيك السيدة. انا اختي ما باغاش شي حاجة، انا شوف انا غنعطيك اختي هاد الفلوس اللي عندي وان شاء الله نخدمو ونبقاو نعطيوها بشوية بشوية. صافي اختي صافي صافي صافي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة الوالدة؟ لاباس ولدي، كي داير انت؟ بخير؟ وبخير وبخير. مالك؟ وعيش نهار تسمع خبار. اشنو واقع؟ مريم مالها؟ مسكينه نصب عليها واحد خونا كتعرفو في ديك 5 مليون اللي سلفتيها. ويلي والله العظيم. كيفاش تنصب عليها؟ دارها الفليسات ومشات طلعت كتدق عليه السيد، خرج غبرة وحده، دارها الفلوس نصب عليها. عرفتي تلاقيت معها مسكينه في الزنقة كتبكي بحالتها حاله، واحد الحالة مسكينه الله اللي عالم بها. حق الله انا الوالدة كنت جيتيني كون سمحتي لها في ديك 5 المليون تبكي على امها، فلوسي تعوضوا وما يمشي. والله عرفتي راه واحد الحالة فيها راه تشوف فيها تبقى فك والله. ولكن ولدي هي كانت قالت لي متاكدة انني غنمشي لبرا، وقلت لها ردي بالك لا يديو لك فلوسك، قالت لي ما تخافيش خالتي ما تخافيش. ودابا كانت غادا هي وياه، هو عنده 5 وهي 5، قال لها 5 ديالك نخبيك باش نعطيو للسيد بجوج، نعطيوهم في خطره وحده. هي نوض عطاتها ليه صافي غبرة وحده. شكرا ما صبح علق بها زاد 5 المليون. بنادم ما خصوش يتقمر في هذا الوقت. ويلي الثقة كاينه في هذا الوقت. انا كون ساعفتني ديك الوقيته ملي خديت ديك 5 كنت درت projet هنا كون نجح لها مخير. والله الا كون بداتها بشوية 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 تتوصل. دابا لا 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 ربح لا راس المال جوج. ودابا هما يشوفها كيفاش ديري انت وكيفاش تسعفي معاه، ولا كاع لا بقاو فيك الفلوس ديري معاه، واخا تبقاي تعطيك بشوية بشوية. السيدة راه مقصحه ولا لا، يلاه راه ماشي شداتهم ولا دارتها بالعاني ولا داكشي، راه شفت كلشي قدام عيني. هادي وليدي والله ما عرفت، والله تبقى ضيخ. وما نعرف قلبك ابيض شي كاع ما سمحتيش، واخا تعطيك راه ديك 500,000 درهم في الشهر وتبقى غادي معاك بشوية بشوية، تاك عارفه مسكينه هي راه ما خدامه ما خدامه. والله هي ما خدامه ما خدامه، وغنبدا نقول لها عطيني دابا الفلوس، مشكلة صافي. والله الا هادشي علاش ما كنتش كنبغي نعطي للناس. لا عطيتي شي حاجة غنسمح في الحاجة كاع ما تبقى تفكر فيها انها ترجع. ودابا هما اللي عطا الله عطاه، دابا لا قدرتي تحني شوية من قلبك وصافي. اما الدريه مسكينه تصيدش، وهي راه ما قالتش لي قول ليها انا تسمح لي شي حاجة، راه انا بقات فيا وقلتها لك. وما عندي ما ندير، غنسكت. هادشي اللي غندير. الله يحفظك امي، والله الله يحفظك. وخليك تجي عليها انت مالك. بقات فيا وصافي، بقات فيا وصافي. واخا بقات. هي الصراحة امي ما نكذبش عليك، هي كتعجبني من شحال هادي. ولكن انا كنت عارفه ماشي ديال، عارفه ديال واحد اخر. كنت كنشوف الديكور كتبان لي دايزه شاده التليفون شاده الواتساب، وانا كان واخا عزيز عليا وداك الشيء كنحترمه. بطبيعة الحال تحترم بنادم. هي وليدي. وانت امي دابا ما تقولي لا والو ولا جات؟ لا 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 لا، ما غنقول ما لها تقوليش انت كتعجبني ولا. ويلي ماني حمقى، غنقول حتى حاجة، غنسد فمي ونسكت. حنا غنشوفو. الله يحفظك امي. خاصك شي حاجة نمشي نجيبها لك؟ خاصني والو، ما تعطلش. لا ما تعطلش. ما تخلعنيش عليك. لا مشى نتفرجوا في ماتش نساليو. سير الله يرضي عليك. يلاه سير امي، مشي الله يحفظك. وهادي وحده اخرى مريم مشاو ليها الفلوس. ويلي وحدي 5 المليون، ما هي 2000، ما هي 3000 درهم، ما هي 4000. والغالب والله اش غندير لها، ما عندي ما ندير. اسمحي لي يا خالتي بزاف، وراني حشمانه جاية عندك، وما يونس قال لي دابا جي عندي، راه كاع ما نجي عندك، وما بغيت نجي حتى نجمع لك فلوسك كاملة. ما عندك علاش تحشمي يا بنتي، افات كيوقع، وزيادة حنا اللي كنديروا فلوس ماشي الفلوس هما اللي كيديروا لينا. شوفي خالتي فلوسك غادي تاخديها، حتى دابا راه عندي واحد البركة عطاتها ليا فاطمة الزهراء اختي، اللي معتبراها ماشي اختي وامي وكل شيء فيا هذيك الدريه، وما فاتتنيش. المهم عندي شي حوايج عندي راه غادي نعطيهم لك، وشي الاخر عصبري عليا وصافي. شوفي يا مريم، انا ما زيرتك ما والو، وزيادة كاع ما كيهموني الفلوس. الحاجة الوحيدة اللي غنقول لك هذه راها درس خصك تعلمي منه، مرة اخرى ما ديريش الثقة في اي واحد. بصح ثقت فيه في الاخر ضحك عليا، ما كانش كيسحب ليا يدير ليا هكا. لا حول ولا قوة الا بالله. دابا اللي عطا الله عطاه، واش فهمتي؟ انت ما تبقايش دايرة في راسك بحال هكا. حتى الوالدة انا دويت معاها راه تصبر معاك، والوالدة حتى هي قلبها ابيض، حتى هي مسكينه في هذوك الفلوس تكرفسات عليهم وجمعات، وهادي راك عارفه 5 المليون ماشي ساهل، ولكن جات في كثيرة ما عندها ما دير، خصها تصبر شوية وصافي. شوفي خالتي كيما وعدتك غنجمعها ونعطيها لك، غادي نجمعها ونعطيها لك. وانت دابا ما نقدرش نجمعها حيت ما غتجمعش ليا، مازال اوروبا كما قلت لك. انا راه ما هضرتش معاك على الفلوس، لا كاع نقدر نسامح لك فيهم، ما عنديش مشكل. كنهضر على بانك خاصك ديري عقلك وتعرفي راسك معامل، راه الثقة راه صعيب انك تثقي في شي واحد. ها هو هذا ثقتي فيه ودالك رزقك، وغدا يديرها بك شي واحد اخر. بصح وبلادك حسن لك، وكيوقع عقوبك البراني بلادو، وزيادة بلادك حسن لك. علاش غتمشي تغربي؟ علاش غتمشي تضربي تماره والقرفي؟ زيادة ياك المراة اش خاصها راجل. لا انا نعطيك ولدي، ها ولدي ها هو اصلا راه كيبغيك، انا جيتك من الاخر. ما كتحشمي فيها. واش غنقول نكذب عليها؟ ها هو شحال هذا هو كيهضر ليا مريم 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 مريم. يلا اش قلتي؟ يونس ما نكذبش عليك، ما نقدرش نتزوج بك. علاش؟ شنو فيا كيتعب؟ علاش مال؟ ما فيك حتى شي حاجة كتعب، راك راجل وكل شي فيك، ولكن انا المشكل اللي فيا انا ماشي فيك انت. شنو المشكل عندك؟ شنو المشكلة بنتي؟ 1000 واحد تتمناك يونس، ولكن المشكل هو مريم. واش شنو المشكل بنتي؟ اللي عندك؟ نقدروا حنا نساعدوك، نقدروا نعاونوك، مالك شنو كاين؟ شنو عندك؟ قولي شنو واقع، راه حنا ما فاهمين والو. دابا هذاك اللي خدا ليا الفلوس مالو؟ صافي حنا دوينا في هذا الموضوع. لا كاين شي مشكل اخر؟ اشنو؟ حامله منه. كيفاش حامله منه؟ ومتاكده؟ مالكم ما سكتي؟ واش غنقول اولدي في هذا الشيء؟ شوف امي ما كاين حتى مشكل، هي دارت غلط مع داك السيد وخطات واعترفت بالغلط ديالو. كيقول لك خير الخطاؤون التوابون. ما كاين حتى مشكل بنت الناس، نقدر انا نتزوج بك ونقدر هاد الوليد هاد البنين نديرهم ولدي ولا بنتي، ما كاين حتى مشكل، حيت انا باغيك سنين وانا كنبغيك وكنموت عليك، وانا مستعد ندير معاك هادي لله في سبيل الله. امي صافي ما تنفخي ما والو، صافي منها نتزوج امي، ندس راسي وناخذ الانسان اللي كنبغي. انا تزوج بيا عاد باغي تسرني وباغي دير هادشي كامل غير بلاش، ما نتقبلهاش. من الاحسن خليني نسع راسي. شوف مريم، انا ماشي غنتزوج بك باش نسترك، انا سنين وانت كتعجبيني، ولكن انا كنت كنشوفك ديما شاده التليفون غادية في التاب داويه جاية داويه شاده واتساب داويه، انا ما قدرتش نقول لك شي حاجة اللي خاصك، وكنت قايلها للوالده والوالدة قلت لها ما تقوليهاش، ولكن ملي قالتها صافي جات الفرصة، والله كتبنا نتجمعوا مع بعضياتنا. بالنسبة لهاد الكلشي هادي انا نتحمل مسؤوليتها، ما كاين حتى مشكل، غير رضاي انتيا. امي قولي شي كلمة زوينة. واش غنقول لك اوليدي، مهما بغيتي نتايا وانت اللي كتختار وانت مرحبا، ما عندي ما نقول، الله يسخر. صافي نقولوا بسم الله. خالتي موافقة. صافي موافقة. هضري يا ولد شي تزغريت، هضري.